Chers élèves, salam Allah alaykoum. Alors toujours dans et pour l'étude de l'œuvre qui est un roman à thèse dans son genre littéraire, Le dernier jour d'un condamné, où Victor Hugo défend une cause qui le tient à cœur sous forme d'un journal intime. Alors, c'est quoi un journal intime? C'est un roman qui est écrit à la première personne du singulier. Donc, le roman de Victor Hugo est écrit à la première personne « je ». L'écrivain est lui-même l'auteur, le narrateur et le personnage principal. Il est très confidentiel, intime. Il s'adresse à lui-même en un monologue interne et relate, ça veut dire il raconte, les moments les plus importants de la journée tout en exprimant ses sentiments les plus profonds. Alors les thèmes de l'œuvre sont les suivants. C'est la peine de mort, la justice, l'injustice, la souffrance physique et morale et l'indifférence de l'autre. Le but de l'œuvre, Le dernier jour d'un condamné, c'est dénoncer la peine de mort et abolir cette peine de mort. Alors, je vais traduire en arabe pour me faire comprendre pour les élèves qui ont des difficultés en français. Très bien. Le dernier jour d'un condamné, هاد الرواية هي كتنتمي لروايات أطروحة وهي مكتوبة بالطريقة ديال مذكرات لأن الكاتب كاتب بصيغة المتكلم يحكي ذكرياته ويومياته الخاصة كل نهار تكتب أشنو كي يعيش فيه. ملي كنقولوا يوميات جورنال صافي كل يوم. كيكون الكاتب هو الراوي، هو الشخصية الرئيسية، كيخاطب نفسه داخل في واحد الحوار داخلي مع راسو وكيعاود لينا وكيسرد لينا الأحزان ديالو واللحظات البئيسة اللي كيعيشها داخل الزنزلة من يأس ومن فقدان أمل وعود رجوع الأمل والانتظار والتمني العفو. هادشي كلشي كيعيشو الكاتب وكيعاودو لينا، هو الشخصية الوحيدة اللي كاينة في الرواية. المواضيع اللي كاينة في الرواية ديال لو ديرنيي جور دان كونداني، كاين الموضوع المهم هو عقوبة الإعدام، وكاين الموضوع ديال العدالة. دونك لو شون ليكسيكال اللي غادي نتعلموا ليه في هذا الكتاب خصنا نضبطوا لو شون ليكسيكال، يعني المجال الحق اللغوي ديال العدالة بالفرنسية لا جوستيس، من المحكمة للناس اللي كيخدموا في المحكمة، الكلمات، السجن، هادوك الناس اللي كيعيشوا في السجن، العمال ديال السجن، كاع الحق اللغوي ديال العدالة. كاين موضوع الظلم لانجوستيس، وكاين لو ليكسيك ولا الموضوع ديال المعاناة الجسدية والمعاناة النفسية، وكاين لانديفيرونس يعني اللامبالاة ديال الآخرين بالنسبة لواحد اللي هو محكوم عليه بالإعدام. الناس ما لا الجمهور ولا اللي غادي يحضر لهذاك لابين دو مور، لا الناس اللي مع من كيتعامل، لا أحد يبالي بمعاناة المحكوم عليه بالإعدام. الهدف من الرواية عند الكاتب هو يعبر لنا على الاستنكار ديالو لهاد العقوبة ديال الإعدام، وبالتالي كيطمح أنه يطلب إلغاء هاد الحكم سكون ابيل ابولير لا بين دو مور، يعني التحييد. وفعلا ابخي هاد الكتاب هذا راه غادي نشوفوا ان حقوق الانسان غادي في اوروبا غادي تحيد الاعدام من اوروبا جوست ابخي لاباريسيون ديال لوفر دو فيكتور هيغو. كنتمنى نكون خفيفه عليكم وتكونوا استفدتوا شي شويه. بالنسبه للتلاميذ اللي عندهم صعوبات راه غادي نحاول نكتب الكلمات بالفرنسيه ونترجمها للعربيه. شكرا، كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله. استاذه امينه مني ليك.